السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفات اللي هما زوينين بزاف. الوصفات اللي يديرهم الانسان في المنزل ديالو حفاظ على السلامة ديال صحة وليداته، ديال الصحة ديالو، ديال الصحة ديال وليداته. طريقة كيفاش نبخروا باش نحيدوا يعني ان واحد الانسان يكون مريض ويعادي انسان اخر، وبواحد الطريقة اللي نخويو بها داك البلغم اللي كيكون في الصدر وداك الضيق ديال التنفس، وطريقة أخرى اللي غادا تعزز لينا المناعة. كما كنعرفوا بأن في هذه الفترة كنا محتاجين باش تكون عندنا واحد المناعة قوية. هادو هما المكونات باش غندير هاد 3 ديال الوصفات. كيف ما كتشوفوا راني جامعة كل المكونات بوحديتهم، مقسمهم ل3 ديال الأقسام. مكونات اللي هما رخاص كاينين في المنزل ولا نقدروا نشريوهم بالثمن رخيص، رغم اننا عارفين بان صحتنا راه اغلى من اي شيء اخر. غادي نوخر اي حاجه ونشري هاد المكونات. مكونات اللي غتسمي يديرهم اي مرة ديرهم في الدار ديالها ليها وراجلها ولوليداتها، الاسره ديالها ولا العائله ديالها، ولو يكونوا مراد ولو يكونوا ما مرادش، كوقايه. يديروهم الا كانوا مرض وكياخذوا الادويه كياخذوا العلاج، ويديروهم الا كانوا صحاح كوقايه. بحال كيف ما كنديروا البافيت فاش نبغيو نخرجوا نديروا هاد الوصفات. هنا عندي واحد شويه ديال البصله حمراء، وعندي 4 الفريعات ديال الثومه، عندي القرنفل، وعندي واحد الحامضه اي الليمون الحامض. المكونات قلال لان هاد الوصفه الاولى اللي غنديروا ديال الشرب خاصها تكون ديال اليوم فقط، يعني اننا غنقسموها لجوج ديال الاجزاء، واحد الكويس نشربوه في الصباح وواحد الكويس نشربوه في الليل. هنا خديت 4 ديال الثومه غسلتهم بالقشره ديالهم، بغيت نستافد حتى من المكونات اللي في القشره. وواحد شويه ديال الثوم ديال البصله حمراء ضفت عليهم 250 مليلتر ديال الماء، يعني واحد الرابعه ديال الماء، واحد الكاس د العصير، ودرتهم كيطبخوا. غنديرهم كيطبخوا 10 دقائق فقط، 10 ديال الدقائق. من بعد غادي نحيدهم من فوق النار وغادي نضيف عليهم مكونات اخرى اللي راني وريتها لكم، الحامض والقرنفل. القرنفل غادي نضيف تقريبا واحد الملعقه، ماشي ديك الملعقه الصغيره كاع، ولا تقريبا 10 ديال المسمار او القرنفل، 10 د الحبات، وواحد الحامضه ليمون الحامض هكذا اللي تكون متوسطه. ما غنديروش واحد الكميه كثيره بزاف اللي نديروها في الثلاجه ونشربوا فيها يومين ولا 3، باش هاد المكونات ما يتعرضوش للاكسده. كنعرفوا ان البصله والثومه كيتعرضوا للاكسده، اذا غادي نديروا غير كميه ديال النهار فقط، وما غاديش نديروهم خضرين، لان البصله وخصوصا البصله الا غير درناها خضره ودرنا بها واحد المشروب راه خصك تشربيه في واحد لو طون ديال نصف ساعه ما تفوتيش. المشروب الثاني اللي غادي يعزز لينا المناعه، دابا المشروب الاول خليناه غادي هكذا كيبقى يطلق، نعاود نرجعوا له. المشروب الثاني غيعزز لينا المناعه. غادي ناخذ واحد الكاس بحال هكذا، غندير فيه واحد الكميه قليله، راس المعلقه ديال البروبوليس. هذا البروبوليس من الاحسن تشريه من الصيدليه ولا ماشي في الصيدليه كما استعملت انا. وهنا حبوب اللقاح. حبوب اللقاح راه غنيه على التعريف، معروفه كتعزز لينا المناعه. البروبوليس كيعزز المناعه 100%، وكذلك حبوب اللقاح. اللي عندهم هاد الآفة في الدار، يعني تصاب بها شي حد، ولا اللي بغاو يديروها، اللي بغاو يعزوا المناعة ديالهم كوقاية، يستعملوا هاد الوصفة الثانية. وهنا غنضيف ملعقة صغيرة ديال العسل، ولكن عسل ديال النحل ماشي العسل ديال السكر. ومن بعد غادي نضيف عليه الماء الغالي اللي وصل لدرجة الغليان. 3 ديال المكونات الا درناهم يوميا مره واحده في اليوم كيعزوا لنا المناعه. في هذه المرحله خاصنا حنا كنا كاين الوباء في الدار ولا ما كاينش نستعملوا هذا المشروب ديال البروبوليس وحبوب اللقاح والعسل.
غادي نغطيه ونخليه حتى يبرد، ومن بعد غادي نشوفوا الطريقه باش غادي نشربوه. الوصفه الثالثه وهي وصفه ديال البخور باش غادي نبخروا. هنا عندي ورق الزيتون. ورق الزيتون هو هذا الصغير، وتابعوه هنا الشيح، وهذا الورق ديال الكاليبسوس، وهنا عندي الزعتر البري. الزعتر البري اللي كتكون الورقه ديالو صغيره، ماشي داك اللي كتكون الورقه ديالو كبيره. 4 ديال المكونات يوميا غادي نبخروا بهم. وإلا ما بغيناش نبخروا بهم، كاين اللي الا بغى يبخر بهم كيديرونجا في التنفس ديالو. غادي ديريهم في واحد الكاسرونه، تعمر عليهم الماء وتنقصي عليهم النار تكثري عليهم الماء بزاف باش ما يتحرقوش، وتنقصي عليهم النار وتخليهم النهار كله وهما كيغليو فوق النار وكيطلقوا لنا ديك الريحه في الدار كامله، باش نعقموا الدار، باش ما يدورش الوباء، باش ما يدخلش لينا للدار. هاد الوصفه راه زوينه بزاف بالنسبه للضيق التنفس ديال الصدر، بالنسبه للسعال، زوينه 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 بزاف. اذا سهله باش نديروها. انا هنا خديت هاد المبخره ديال الضو، ولكن بغيت باش هاد الشيء يطلق لي البخور بزاف ما درتهاش في الضو، ما درتش البريز، درت فيها غير الفاخر ديال البخور، ودرت فيها هاد 4 ديال المكونات: الشيح والورق ديال الزيتون، الزعتر والورق ديال الكاليبسوس. قلت لكم الا ما قديتوش ديروها بحال هكذا، ربما كيديرونجا داك الانسان اللي مريض، ولا لا عندكم شي حد عنده ضيق التنفس ما كيبغيش هاد الدخان ديال البخور، يديرهم في كاسرونه ويخليها تبقى تطبخ النهار كامل واحد المده طويله. هادو هما 3 ديال الوصفات ديالنا اللي استعملت انا. كما كتعرفوا راني تعرضت لهذا الوباء ومرضت به، الله ينجينا وينجيكم، اللي استعملتهم مع الدواء، مع العلاج، ومع البافيت، ومع العزل. يعني ما تكونيش انك تسراي في الدار، الله يسر الا قاسكم هذا الشيء. دابا غادي نرجعوا للوصفه ديالنا الاولى. خليناها حتى بردت، يعني المكونات كلهم طلقوا، من الاحسن ما نطحنوهاش. غادي نشدوا هاد المكونات كيف ما عندنا بحال هكذا، نخليهم حتى يبردوا. يتقدر انه يتشرب. علاش حتى يبردوا؟ باش المكونات يطلقوا. عرفنا البصله والثومه طبخناهم 10 ديال الدقائق، ولكن الليمون الحامض والقرنفل ما طبخناش. اذا غادي نخليهم حتى يبردوا. ودابا الحال سخون، راه ما غاديش يبردوا لك في 5 ديال الدقائق، غادي يبردوا في واحد 10 دقائق ولا اكثر. خليهم حتى يبردوا وعاود صفيهم. كما كتشوفوا انا ما خليتهمش يبردوا بزاف، غير باش نصور هكذا، وتعاودي تصفيهم. هاد الكاس غادي تضيفي عليه شويه ديال الماء حتى يعمر الكاس. فاش غادي يعمر غادي تقسميه على 2 ديال الحصص، واحد الكاس تشربيه مع الصباح، وواحد الكاس في اي وقت كنتي كتشرب الدواء. وضروري باش تشرب الدواء باش تفطر وهادي وهادي، تشرب في اي وقت. تشرب هذاك نصف كاس ونصف كاس في الليل. وصفه المكونات ديالها زوينين بزاف بالنسبه لضيق التنفس. الوصفه الثانيه هذه اللي فيها البروبوليس كتعطينا المناعه، والوصفه الاخرى كتعاوننا ما ينتشرش هذا الوباء في المنزل، ولا ما يدخلش لينا للمنزل. لان لا قدر الله كما وقع ليا انا، الا قدر الله لا تصاب شي واحد في الاسره، ما يمكنش غادي نرميوه للزنقه. ما خاصنا، اذا خاصنا هذا مثلا هذا البخور يوميا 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 نبخروا بهذا العشوب، باش الانسان اللي مقابل واخا كيدير البافيت، اللي مقابل المريض واخا يدير البافيت، اللي مقابلو راه يقدر يشد هذاك المرض. اذا من الاحسن اننا يوميا نبخروا باش كيبقى هذاك الوباء كيموت في الجو، ما كيبقاش في الجو، باش ما يتقاش واحد الانسان اخر لا قدر الله. ولهذا اللي فيه البروبوليس باش يقوي المناعه. الانسان اللي كيتصاب بهذا المرض راه ما عندوش المناعه، اما كتكون عنده امراض مناعيه، واما ضعيف في لوكور ديالو، اما عنده فقر الدم، عنده بزاف ديال الامراض، السكري، بزاف ديال الامراض اللي كتحيدنا المناعه. اذا من الاحسن اننا نديروا هذا البروبوليس، واخا نكونوا ما فينا لا وباء لا والو، واخا نكونوا ما فيناش مرض، نديروا هذا البروبوليس وهذا المشروب اللي فيه البروبوليس والعسل وفيه حبوب اللقاح. وهذا المشروب الاخر اللي طبخناه ديال البصل والثوم والقرنفل
والحامض هذا كيسرح لنا. كنعرفوا ان الانسان راه تيقول لك السوء المجرب لا يسال الطبيب. الانسان اللي تكون عنده صعوبه في التنفس، راه واحد الخطوره راه ما يمكنش اي انسان يتصورها. راه كيحس براسو بان الانسان داز من الموت. اذا علاش ما يستعملش هاد الاشياء وكتنفسوا؟ هاد الاشياء كتنفسوا ماشي كتعالجوا، وانما كتنفسوا كتساعدوا. ضروري من الدواء. بغيت أنا كل سيدة أو كل سيد مسؤول في المنزل ديالو أو مسؤولة في المنزل ديالها، هاد 3 الوصفات يديروهم في المنزل ديالهم كوقاية. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يرفع عنا هاد الوباء اللي مرضنا جسمانيا ونفسيا، ونرجعوا للحياة ديالنا العادية، وبقاو وليداتنا يقراو في وقتهم، وحنا نمشيو للحمام، نمشيو للبحر، نمشيو نتنزهوا. نتمنى ان هاد الوباء يرفعوا الله علينا ونرجعوا للحياة ديالنا العادية. يا رب آمين لينا وليكم ولجميع المسلمين، بل جميع البشرية. والسلام عليكم ورحمة الله.